Ma Minute Santé, présentée par les laboratoires Infamidis. مساء الخير عليكم, je suis le professeur Reda Djidjik, professeur d'immunologie, chef service du laboratoire d'immunologie au sein du CHU de Beni Messous. اليوم حبيت نتكلم لكم عن الوضعية الوبائية تاع الكوفيد 19 في بلادنا. راكم على بالكم باللي في العالم الحالة راهي جد حاجة، عندنا الإصابات بالملايين والآلاف من الموتى في كل من الهند، في أوروبا، في أمريكا اللاتينية، في أمريكا الشمالية. وحنا في الحالة في بلادنا كانت مستقره حتى الاسابيع اللي فاتت، كانت الحالة يعني كلها مستقره، ولكن رانا نشاهدوا في هذه الايام الاخيرة تفاقم الحالات والعدد بدا يزيد في المستشفيات، ورانا نحسوا الاكتظاظ يعني بالمواطنين يجيو بالكوفيد 19. حنا ال conseil يعني اللي نقدر نمدوه للمواطنين باش نتفاداو الضربة هذه تاع الموجه الثالثة اللي في البلاد تاعنا، لازم on respecte ce qu'on appelle protocole sanitaire، يعني la distanciation sociale، le port de masque، le gel hydroalcoolique. هادو امور رانا نعرفوهم منذ عام. كوفيد 19 هادو دوك راهو قديم علينا ونعرفوا يعني كيفاش نتفاداوه. واش يخلينا كي نتفادى quand on respecte le protocole sanitaire، يخلي باللي la contagiosité يعني تاع الفيروس هذه تنقص شوية، وما يخليش الحالات كثيرة تتكاثر باش ما تجيش المستشفى وما تكثرش المستشفى، وتخلي الممارسين الصحة يمارسوا يعني المهام تاعهم بكل سهولة، وياخذوا يعني المرضى اللي يكون عندهم الحالات الصعبة. وكل هذا يخلينا يعني on gère يعني هاد la vague 3 ان شاء الله لا قدر الله الا جات يعني في البلاد تاعنا. شكرا. Infamidis, au service de la santé.